أهلا بيكم في نودي وأسم. وأنا أسم. من الوصفات الحلوة اللي كلنا بنحبها البقلاوة. ممكن نعملها طبعا بأشكال كتير، وبنعملها بطبقات الجلاش الجاهزة، أو ممكن نعمل عجينة البقلاوة بنفسنا في البيت، والحقيقة بتدينا نتيجة أفضل بكتير. يعني في فرق كبير ما بين البقلاوة اللي بطبقات الجلاش الجاهزة وما بين اللي بنعملها في البيت. بس علشان إحنا في رمضان وحابين نسهل على نفسنا شوية، هنعملها بطبقات الجلاش الجاهزة، وهنعملها بشكل نجدد فيه شوية وتبقى مميزة شكلا وطعما، وإن شاء الله تستمتعوا بيها وتكون وصفة لطيفة. أول حاجة الشربات أو السيرب أو العسل، كوب من السكر وكوب إلا ربع من المية وعصرة من الليمون. نحطهم كلهم على النار يغلي لمدة دقيقة، وبعدها بنهدي الحرارة للوسط أو أهدى بشوية، ونسيبه بقى من 7 ل10 دقايق. هيبقى معانا عسل قوامه تقيل. هنسيبه لحد ما يبرد تماما في درجة حرارة الغرفة، هتلاقوا قوامه تقيل أكتر. تاني حاجة بقى الحشوة اللي هنستخدمها مكسرات، أي نوع مكسرات متوفر عندنا أو إحنا بنفضله هنضيفه للحشوة بتاعتنا. وهستخدم بسكوت، أي نوع بسكوت سادة. أنا هنا استخدمت بسكوت بنكهة القرفة لأنه كان متوفر عندي، إنما مش هتفرق لأننا كده كده هنستخدم قرفة، فهي من النكهات اللطيفة جدا مع الحلويات والبقلاوة بشكل أخص. نفرم البسكوت ناعم في الكبة، هنخلط كل مكونات الحشوة مع بعضها، بسكوت والمكسرات والقرفة. هستخدم معلقة واحدة بس علشان البسكوت اللي معايا بنكهة القرفة، إنما لو هنستخدم بسكوت سادة فممكن نستخدم من معلقة ونص لمعلقتين. معنا 300 مللي من الزبدة، أنا هنا استخدمت 200 مللي من الزبدة و100 مللي من السمنة البلدي. هنستخدم كيلو من الجلاش. بنقص طبقات الجلاش على حسب مقاس الطبق اللي عندنا، ودايما بنقص على حسب حجم القاع للطبق علشان بيبقى أصغر من وجه الطبق من فوق. ندهن الطبق بالزبدة، نضيف طبقتين من ورق الجلاش وندهن بالزبدة، ونضيف طبقتين مرة تانية وندهن برضو بالزبدة، وطبقتين للمرة الثالثة. كده أصبح معانا 6 طبقات من ورق الجلاش. لو في ورق هادر أو في قطعة كده أو كده طبعا بنخليه في الطبقات الوسط. أما الطبقات الخارجية الوجه أو القاع بنحاول تكون الورق بتاعه سليم. بعدها بقى هنضيف الحشوة، وهكرر نفس الحكاية طبقتين ودهن لحد ما اوصل ل6 طبقات، وبعدها أضيف الحشوة. هكررها 3 مرات، هيبقى عندي 18 طبقة. وبعدها هضيف آخر 6 طبقات على الوش من فوق بنفس الكيفية طبقتين ودهن، وهكذا. فكده أنا ضفت 24 طبقة من ورق الجلاش. هنقطعه بقى مربعات أو سمبوكسات زي ما نحب. هندهن الوجه من فوق بحبة حلوين من الزبدة، حوالي 100 مللي كده من الزبدة. نحطها بقى في فرن على درجة حرارة 200. هنسخنه قبلها بربع ساعة من تحت في الرف الأوسط، وأول ما ياخد لون حلو من تحت هنشغل عليه الفرن من فوق ونطفي الشعلة اللي تحت. هيطلع معانا بالشكل ده. أول ما يخرج من الفرن نسقيه بقى بالشربات ويكون بدرجة حرارة الغرفة. بعدها على طول بنضيف طبقة من نفس الحشوة اللي حشينا بيها من جوه، البسكوت والمكسرات والقرفة. بعدها بقى بغطيه بستريتش رول أو ورق فويل، ونسيبه بقى نص ساعة يبرد ويهدى تماما. في الوقت ده هيكون معانا 200 جرام من القشطة. نستخدم أي نوع قشطة احنا بنفضله. بخفقها شوية كده علشان قوامها يبقى سلس ومندمج كده وفي تواصل أثناء التزيين. هعيد التقطيع مرة تانية علشان اتأكد بس ان كل واحدة هتطلع معانا منفصلة. بتبقى طرية من جوه ومقرمشة من بره، بجد طعمها بيبقى لطيف وحلو. ممكن بقى نقدمها سادة، بيبقى طعمها حلو والقرفة بتدينا طعم مميز، لكن في البعض مش بيفضل القرفة نهائي، فممكن نكتفي بقى بالبسكوت والمكسرات. بس مفيش مانع طبعا نجرب.
حتى لو هنحط نص معلقة كده من القرفة بجد بتدينا نكهة لطيفة. أو ممكن نزينها بقى بالقشطة، فهي إضافة حلوة جدا معاها وبتظبط الطعم وبتخليه حلو قوي. وممكن بعد إضافة القشطة نضيف رشة كده من خليط البسكوت والمكسرات والقرفة على وش القشطة من فوق. فالتقديم ده بقى على حسب رغبتكم. بجد طعمها بيبقى مميز ولطيف، إن شاء الله تجربوها وتستمتعوا بيها. واستنونا في وصفة جديدة مع نودي وأسماء، وبالهنا ورمضان كريم.